بزاف ديال الناس كيبغيو يغلفوا المقاعد ديال السيارة ديالهم، ولكن ما كيعرفوش باش غادي يبداو. في هذا الفيديو الاخوان غادي تعرفوا كيفاش ديروا تغلفوا المقاعد السيارة ديالكم، الطريقة ديال الفصاله وديال اخذ المقاييس والخياطه، كل شيء غادي نشوفوه في هذا الفيديو. اول خطوة كنقوموا بها الاخوان هي كناخذوا المقاييس ديال المقعد. المقاييس كيتاخذوا على هذا الشكل هذا كما راه في الفصاله، غادي يرجع الاخوان. هانتوما هذاك ال morceau الفوقاني اللي كيبان لكم كبير الاخوان غادي يكون بوحدو على هذا الشكل هذا باش ما كيضيعش ليك الثوب بزاف، واصلا راه غادي يكون بواحد الثوب مفروق على الثوب اللي غادي يكون في الجلسة واللي غادي يكون في ديك الباندا الصغيرة. غادي تكون 53 على 30، غادي تكون بوحدها بواحد الثوب مختلف. غادي تكون 55 على 30، غادي تكون بوحدها حتى هي بواحد الثوب مختلف، يعني غادي يكونوا فيه جوج الالوان والجلد في الجناب. غادي تكون عاوتاني الجناب الاخوان فيهم 17 على 65، 17 على 65، 53 على 30. هادو المقاييس ديال الظهر. ديك 17 على 65 غادي يكونوا منها جوج، يعني غادي تجنب اليمين بحالو بحال اليسار. غادي ندوزو للجلسه الاخوان، غادي تكون فيها 40 على 70، وغادي نعبرو ال tirage. ال tirage راه كيكون داخل في ديك 70 هانتوما الاخوان، يعني كتعبر 70، وال tirage ديك 20 سنتيم ولا 21 راه كتكون داخله مع 70، ماشي 70 وعاد تزيد عليها 20. الجناب راه كتكون فيهم 13 على 65 كما كتشاهدوا معنا. ديك 21 كما قلت لكم كتكون داخله في 70. هانتوما المقاييس هما هذوك 30 على 55 و 40 على 70، راه ما غادي يكونوا من نفس الثوب، وديك 53 على 30 راه غادي تكون بثوب مختلف. هاد الباندا ديال الجلسة غتكون فيها 21، ديال الظهر غادي تكون فيها 22، غادي تخليها على الطول ديالها. الطول ديال الجلد راه على حسب، كيكون من متر و40 سنتيم وهو طالع. ديال الظهر عاوتاني غادي تكون 53، وغادي تقسم الباندا على جوج، يا اما تبقى فيها 75 72 على حسب طول العرض ديال الجلد. هانتوما الاخوان بعد ما قطعنا وفصلنا هاد التوابات اللي غادي نخدموا بهم، الطريقة كيفاش درت قطع راه باينة وسهلة الاخوان. كنجيو كناخذوا الثوب، كناخذوا الوسط ديال الثوب بحال هكذا. هانتوما داك الوسط ديال الثوب كتحطوه في الوسط ديال الكرسي. الوسط ديال الكرسي راه هو هذا، راه كتبان لكم تما الخياطة متلاقيه. من بعد كنبوانتيو بدوك les barils، دوك les barils يكونوا عندك ضروري باش يعاونوك، راه موجودين les barils. من بعد كتاخذ الطباشير على هذا الشكل هذا، وكناخذوا مقص وكنقطعوا الاخوان. داك الطباشير راه كيسهل عليك بزاف الخدمة. هانتوما الاخوان من بعد كنبوانتيو ال tirage. ال tirage اللي قلت لكم راه كيكون داخل في 70، راه هو هذا. هانتوما داك ال tirage راه كتخيط ليه واحد الطرف ديال الثوب، واحد ال morceau باش كتخيطو بيدك باش كيبقى الغلاف fixé ما كيتحركش. من بعد الاخوان على هذا الشكل هذا ال tirage راه هو هذاك. من بعد كنقطعو direct بحال هكذا، كنخرجوا ديك التقطيعه تخرج direct. هانتوما الاخوان بحال هكذا. غادي ندوزو للباندا ديال الجلسة، غنطراسيوها على هذا الشكل هذا. غادي يكونوا من الجلد في اللون اسود. كناخذوا السيلو قلم وكنطراسيو، يعني كتقلب الجلد العكس وكطراسي. ولا بغيتي طراسي بالطباشير وتخليه في اللون ديالو الاسود، طراسي اللي يريحك ديرو. ومن بعد كنبوانتيو في بلاصة ديال ال tirage. ديك البلاصة ديال ال tirage كتجي هكا باش كتعرف منين غادي تبدا الخياطة، واش الباندا راه جاية مريقله او لا جاية مزاقله ولا شي حاجة. من بعد كيتخيطوا بحال هاد الشكل الاخوان كما كتشوفوا معنا. هانتوما غادي ندوزو للظهر عاوتاني، نفس المشكل الاخوان، كنطويو على جوج باش يبان لينا النص بحال هكذا. داك الثوب اللي راه داير الفوق الاخوان راه مختلف على اللي كاين لتحت، واخا راه الكاميرا كتبينو شي شوية مبدل في اللون ديالو، راه ماشي هذاك هو اللون الاصلي ديالو. مع الضو كيبان شي شوية فيه الحموريه، ولكن هو راه جاي في نقيطات بويض. من بعد كتقطع على هذا الشكل، كتبوانتي ب les barils بحال هكذا وكتقطع. هانتوما كطراسي غير جهة وكطوي على جوج كما قلت لكم، الجهة اليمين والجهة اليسار بحال بحال، طوي على جوج. وانتم الاخوان، البنده ديال 30 راه ما كتنقص منها ما والو، كتكون فيها 30 سنتيم حتى الفوق راه كتبقى 30 سنتيم. كندوزو البنده ديال الجنب عاوتاني اللي فيها 17 سنتيم بحال هكذا. انا كنفضل ندير السيلو في الجلد باش ما كنخليه زايد بزاف، يعني كناخذ غير العبار اللي باغي. ومن بعد كن pointer بلاصة ديال ال tirage اللي غادي تكون الفوق فيها الملاقيه ديال الخياطة الاخوان، وكت pointer باش من تما تعرف منين غادي تبدا، واش الباندا جاية مريقله ولا لا. كيتخيطوا على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معنا، داك التويب جاي لتحت مفروق على الثوب اللي الفوق. من بعد كندوزو للباندا ديال الجلسة، كتفصل حتى هي بحال هكذا، قلت لكم كتخليوها على العرض ديالها، وكنفصلوا على هذا الشكل. هانتوما الاخوان ركزوا معايا بزاف في هذه النقطة هذه، كنقطعوا بحال هكذا، وداك الشيء اللي كيبقى الاخوان راه كيدور لداخل، كيدور بحال هكذا لداخل، ضروري تدوروا باش ما كيبقاش باين داك الثوب. ملي كتدوروا لداخل وكيتخيط ما كيجيش باين داك ال défaut الاخوان، كلشي كيجي باين لداخل هانتوما. ومن بعد كندوزو كنقصو في الجناب بحال هكذا هانتوما، كن pointer يو الوسط هانتوما الاخوان، وكن craner يو من التحت باش ما تبقاش الباندا عريضة، كتجمع كتخيطهم كتجي الباندا مجموعة هكذا، كطوي على جوج وكتفصل، راه كاين اليمين كاين اليسار بحال بحال، راسي غير جهة وحده، وفصلوا الا كان خاصها شي morceau كتزيدوا ليها. وكما درتي مع الجلسة كدير مع الظهر، يعني الطريقة الفصاله راه ساهله، الا خدمتي غير الجلسة راه غادي تخدم حتى الظهر، الظهر راه ساهل على الجلسة الاخوان، الجلسة اللي فيها شي شوية ديال الصعوبات ديال الكرانات وهذا الشيء. بالنسبة للظهر ما كت craner ما والو، غير كتفصل الباندا direct وصافي. من بعد كتخيط داك ال cran اللي قلت لكم كت craner باش كتجمع الباندا كيفاش كيتخيط على هذا الشكل هذا هانتوما، كتخيط كتجي الخياطة faux cuir باش كتجمع من التحت ومن الفوق كتبقى في الاصل ديالها. من بعد ديك الزيادة كتزيدها على هذا الشكل هذا، كدير ال surpiquage، ال surpiquage كتخيط بحال هكذا هانتوما. من بعد كنخيطو بحال هكذا، كنبداو من الوسط، داك الوسط راه كيسهل عليكم الخدمة، من الاحسن تبدا من الوسط. كاين اللي كيدير بزاف ديال ال traçage ات وكيبدا من القنت، انا كنفضل نبدا من الوسط. هانتوما الاخوان كتخيط على هذا الشكل هذا، هانتوما شاهدوا معنا النقطة اللي قلت لكم ركزوا عليها بزاف هي هذه، باش كتجي ديك الخياطة كتجي دايرة الخياطة الاخوان، الخياطة خصها تجي دايرة بحال هكذا، شفتوا الاخوان، باش ملي كتركب الغلاف كيجي داكشي مريقل الاخوان. كاين اللي ما كيدوروش بحال هكذاك، ولكن ملي كيركب الثوب كيبقى داك الثوب الاصلي باين، يعني كتجي الخياطة شوية ما مفينياش. هانتوما الاخوان كنخيطوا عاوتاني نديرو ال surpiquage، ال surpiquage راه هو هذا الاخوان، راه الا كنتي كتعرف تخيط غير شوية راك غادي تخدم المقاعد ديالك. هانتوما من بعد ما خيطنا هكذا غادي نكونوا سالينا الجلسة، غادي ندوزو للظهر. الظهر كما قلت لكم راه ساهل الباندا باش تفصلها وكتخيطها كما درتي مع الجلسة، كتبدا من النص تخيط النص الاول، عاوتاني تخيط النص الثاني، وكدير ال surpiquage. باش ما نطولش عليكم بزاف راه هذه هي الخياطة ديال الظهر. الظهر راه ساهل في الخدمة ديالو. من بعد كدوز للظهر التالي اللي فصلناه من الجلد، حتى هو كتخيطو نفس المشكل، كتخيط النص الاول عاوتاني كتخيط النص الثاني، وهذه هي الخياطة الاخوان. من بعد كتقمي شي شوية واحد السنتيم كتقميه باش ما كيبقاش باين داك ال défaut ديال الجلد، هانتوما كتقميه بحال هكذا. وهكذا كنكونوا سالينا الاخوان. ها كيفاش كيجي داك الظهر داير بحال هكذا، كيجي مقمي هانتوما، الخياطة كتجي هي هذيك مفينيه. وهكذا الاخوان غادي ندوزو غادي نركبو الغلاف. الغلاف كيتركب على هذا الشكل هذا، هانتوما كتحط الغلاف بلاصتو هذا بحال هكذا، وكدير دوك les bras في بلاصة ديال ال tirage، بلاصة ديال ال tirage. داك ال tirage راه عنده واحد الدور مهم بزاف بزاف الاخوان، والاغلبيه كيتجاهلوه ما كيديروهش، ولكن راه عنده واحد الدور مهم، كيخلي الغلاف في بلاصتو م fixé ما كيتحرك ما والو. من بعد الاخوان كنخيطو، كتاخذ ابره وخيط، الابره راه كتكون عوجه شي شوية باش كتساعدك باش تخيط الاخوان، وكتخيط على هذا الشكل هذا. الخيط باش غادي تخيط راه كيكون غليظ شي شوية الاخوان باش كتخيط ال tirage باش ما كيتقطعش دغيا. ومن بعد ما ساليت الاخوان هانتوما كما كتشوفوا معنا، من بعد ما ساليت ال tirage خيطتو، كنولي كنرد الثوب لبلاصتو بحال هكذا هانتوما. لو كنخشيو الثوب التالي باش نطونديو الجهة التالية مليح بحال هكذا. كطوندي مزيان وكدير دوك les baris. Les baris راهم باينين الاخوان، راه موجودين منين ما مشيتو تجيبوهم هانتوما. وكنديرو les baris وكنطونديو مزيان بحال هكذا. غنعاودو الجهة الثانية حتى هي. وخص يكون عندك داك ال pince ديال الكرابات. ال pince ديال الكرابات حتى هو راه كاين الاخوان، دابا حاليا كلشي ولا موجود. هانتوما الاخوان بانسات كاينين هادو جوج د الانواع، كاين هذا اللي جديد دابا موجود وكاين هذا قديم. قديم ما بقاش هذاك راه نقارض الاخوان بزاف، ولكن هذوك هي الماركة الزوينة اللي كنخدم بها انا ديما. هانتوما كطوندي مزيان هاد الجناب بحال هكذا وكدير ديك الكرابات. الكرابات راهم كيتصايبوا غير من السلك الاخوان، السلك راه موجود حتى هو نديرو، يعني اي حاجة موجودة، ما كاينش شي حاجة اللي قليله ولا ما كايناش، كلشي كاين الاخوان حاليا، غير اللي ما بغاش يخدم على راسو. هانتوما من بعد كنديرو بحال هكذا، كطوندي مليح الاخوان وكدير دوك الكرابات، كدير واحد 5 او 6 د الكرابات باش ما يتقلعش داك التوب. هانتوما انا كنفضل ندير الكرابات على لاستيك. كاين اللي كيدير لاستيك، لاستيك راه مع المدة مع كتبقى تطلع هود وبنادم كيطلع معاك بزاف الطوموبيل راه كيترخف. من بعد كنديروا الكرابات من القدام ومن اللور الاخوان، وهكذا كنحيدوا les baris. هانتوما كما كتشوفوا معنا الجلسة كيفاش جات، يعني جات داكشي فينا الاخوان، كلشي في بلاصتو هو هذاك. هانتوما كما قلت لكم دوك القنيتات كتخليهم زايدين باش كيجي داخل الجلد تما. هانتوما يعني كيجي الجلد باين، ما كيبقى لا défaut ديال التوب باين لا حتى شي حاجة. من بعد كندوزو للظهر عاوتاني، كيتركب على هذا الشكل هذا كما درنا مع الجلسة كنديرو مع الظهر حتى هو، كنهبطو بحال هكذا وكتدور دوك القنيتات، يعني كتكي عليهم شي شوية باش كيجي داكشي مريقل، ما يبقى لا défaut لا والو الاخوان. وغادي تخيط ال tirage، الخياطة ديال ال tirage عاوتاني حتى الظهر مهمة باش ما كيبقاش الظهر منفوخ داير الكرش هكذا الاخوان. نتمنى اللي كيتابع الفيديوهات ديالي يدعمنا ويخلي شي commentaire زوين، وخا يدعي معنا غير دعوات الخير، هادشي اللي بغينا. من بعد كتخيط ال tirage على هاد الشكل هذا. كما قلت لكم الطريقة ديال الفصاله ديال الظهر راهي ساهله الاخوان، ولا لقيتو شي صعوبات فيها ولا خليوه لي في les commentaires، وانا ان شاء الله غادي ندير ليها فيديو غير ليها هي باش ما نطولش عليكم بزاف. يعني اللي فيها شي شوية ديال المشاكل بزاف هي الجلسة، حيت كتكرانيها وكيجي داير مع القناة كما قلت لكم، يعني فيها شي شوية ديال الصعوبات. بالنسبة للظهر هذاك الشيء كيجي ساهل، خذ غير العبار وقطع الجلد وحطو راه كيبان لك شنو غادي دير. من بعد كنهبطوا على هذا الشكل هذا الاخوان، هانتوما كتبقى كتهبط بحال هكذا، هبط جهة بجهة باش ما يتقطعش ليك الجلد. ودائما كنقول لكم باللي التوب الجلد اولا التوب لا باش غادي تخدم ما تزيروش، خليه يجي على حساب المقعد، يعني ما يجيش مزير باش ما كيبريسيش داك الجلد ديال، ما كيبريسيش l'éponge عفوا، وكيتقطع داك l'éponge مع المدة كيتسقط كيولي مجموع. يعني من الاحسن خلي شوية ديال الزيادة واحد السنتيم ملي تكون باغي تخيط، سنتيم هاك وسنتيم هاك باش كيبقى داكشي في الفصاله ديالو الاخوان. من بعد كنطونديو مليح كما قلت لكم هكذا، كطوندي مزيان وكدير ديك الابره وكنقلبو وكنديرو الكرابات كما درنا مع الجلسة الاخوان. قلبوا ديال الكرابات، يعني الطريقة باش دير الكرابات راه ساهله. ومن بعد الاخوان كنتقبوا التقيبه هذه، كدير غير تقيبه صغيرة ديال البوستيط وكتكي عليها، ما تكبرش التقبه باش ما توسعش الاخوان، دير غير تقيبه صغيرة وتكي عليها. ها كيفاش كيجي المقعد ديالنا الاخوان. نتمنى هذا الفيديو هذا يكون عجبكم الاخوان، وما تنساوش كما قلت لكم تدعمونا وخلونا شي commentaire زوين، الله يرحم الوالدين الاخوان. نتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم وتتفاعلوا معه الاخوان.